الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ومن علينا بأحسن الشرائع وهدانا لأقوم السبل ودلنا على كل خير يهدي إلى رضوانه ونعيمه وحذرنا من كل شر يردي في سخطه وعذابه. وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز برحمته والنجاة من عذابه. وأشهد وخاتم أنبيائه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بوصية الله تعالى لعباده، حيث يقول جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وغير خاف على كل مسلم أن في تقوى الله تعالى السلامة والنجاة والفوز بالرضوان والجنان مع عائدات عاجلات في هذه الدنيا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. وقال سبحانه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وفي الآية الكريمة الأخرى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، لا يخفى على كل مسلم أن ديننا هو دين الفضائل والقيم، دين الرحمة بالخلق والإحسان إليهم. لقد حفلت نصوص الشريعة بالحث على تزكية النفوس بالقيم الرفيعة، فلا يكفي أن نعلم أن هذه الفضائل هي فضائل إسلامية فقط، بل علينا العمل بها. نجد ذلك واضحا في الوصايا العشر في سورة الأنعام، حيث يقول المولى جل وعلا: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وفي السنة المطهرة أحاديث متعددة في هذا الباب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. ويقول عليه الصلاة والسلام:
ما شيء أثقل في الميزان يوم القيامة من خلق حسن، فإن الله يبغض الفاحش البذيء. وتجلى النبي صلى الله عليه وسلم في سلوكه وتعامله بأعظم خلق، حتى أثنى عليه ربه فقال جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقالت عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالت: كان خلقه القرآن. وبين صلى الله عليه وسلم بأن رسالته حافلة بالقيم الأخلاقية، فقال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وفي رواية صالح الأخلاق. نعم، إن رسالة الإسلام رسالة توحيدية أخلاقية، كما أبان ذلك جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه، وذلك في حواره مع نجاشي الحبشة. والحضارة الإسلامية عباد الله حضارة أخلاقية في تأسيسها ومنهاجها وأهدافها، قدمت للإنسانية نماذج بشرية رائعة في الكمال الإنساني، نماذج في العفة والنزاهة والصدق والأمانة والوفاء بالعقود والعهود والحلم، جاءت بالحلم والعفو والسماحة، جاءت بالبشر وطلاقة الوجه وطيب الكلام مع الجميع، حيث يقول الله جل وعلا: وقولوا للناس حسنا، بل حثت على مقابلة السيئة بالحسنة، يقول جل وعلا: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. عباد الله، المسلم الحق أخلاق سامية تمشي على الأرض، تشهد بجلال وجمال الإسلام من خلال قيم أهل الإسلام، فالتحلي بتلك القيم يخدم سمعة الإسلام، فضلاً عن أنه سلوك حقيقي للمسلم يلتزمه في جميع أحواله. أما عكس ذلك فيحسب مع الأسف على ديننا عند من لا يعرف حقيقة ديننا، وذلك من خلال الحكم عليه بفعل بعض المنتسبين إليه. وهذا العمل المسيء هو في عداد الصد عن سبيل الله. ورحم الله عبدا أحسن إلى نفسه بالتحلي بأخلاق الإسلام وخدم بذلك دينه، فألف القلوب عليه وحبب الناس إليه، وكم من خلق غير أخلاقا. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه وتوبوا إليه، فيا فوز المستغفرين ويا سعادة التائبين.
الحمد لله على قضائه، والشكر له على بلائه ومعافاته، هو المحمود بكل حال ومآل. أيها الإخوة المؤمنون، بقلوب تنبض بالحب والتآخي، تابع المسلمون حول العالم أخبار الفيضانات التي اجتاحت الأرض الطيبة المباركة جمهورية باكستان الإسلامية. فالمسلمون جسد واحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ونحن في رابطة العالم الإسلامي نستشعر واجب الأخوة الإسلامية، وهي التي تجمعنا مع هذا الشعب الكريم، فنقف معه في محنه ونشرف في هذا بخدمته. ونشكر الدول، نعم نشكر الدول والمنظمات التي آزرت وقدمت له واجب العون والمساعدة. ونناشد كافة دول العالم ومنظماته أن تبادر إلى واجبها بالإغاثة العاجلة، سائلين الله تعالى الرحمة للشهداء والشفاء العاجل للمصابين والمأوى للنازحين. عباد الله، صلوا على رسولكم الكريم وسلموا عليه تسليما، فإن الله أمركم في هذا بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم يسر أمورنا واقض حوائجنا واشرح صدورنا. اللهم ألهمنا رشدنا وصوابنا ودلنا على خير أمرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. आप सब तशरीफ रखें। तर्जुमे के लिए जो 7 मेहमान आए हैं वो तशरीफ लाएं। आए मुख्तसर जो शेख ने कहा है उसका तर्जुमा जो है। मैं अब आपके सामने फजीलत शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा के खुतबे जुम्मे का खुलासा पेश करूँगा। डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने अपने खुतबे में 3 बातों का जिक्र किया। पहली बात उन्होंने तक़वा से मुतअल्लिक़ की। इरशाद बारी ताला है, हमने अहले किताब को और तुम्हें इस बात की नसीहत की है कि तक़वा इख्तियार करो। दूसरी आयत में है कि ए ईमान वालों, तक़वा इख्तियार करो ताकि तुम्हारे लिए हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करना आसान हो जाए। एक और आयत करीमा है कि जो तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह उसके लिए मुश्किलात में आसानी पैदा करता है। हमें हमारा दीन तक़वा का हुक्म देता है और तक़वा इख्तियार करने से हमारे लिए दुनिया और आखिरत में आसानियाँ पैदा होती है। दूसरी बात उन्होंने ये की कि हमारा जो दीन है वो हमें अपने मुहासबे का हुक्म देता है और हमारा दीन बेहतरीन अक़दार का मजमूआ है। इन्हीं अक़दार में से जो बेहतरीन क़दर है वो ये है कि हम अच्छे अखलाक इख्तियार करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान करीम में इरशाद है, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि आप बेहतरीन
عظیم اخلاق کے حامل ہے، تو امت مسلمہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے انہیں بھی بہترین اخلاق اختیار کرنا چاہیے۔ اسلام کا پیغام یہ ہے کہ ہم بہترین اخلاق اختیار کریں۔ بہترین اخلاق عفو درگزر، بہترین باتیں کرنا اور تکالیف پر صبر کرنا ہے۔ حقیقی مسلمان وہ ہے جو بہترین اخلاق کا حامل ہو۔ بدقسمتی سے کچھ مسلمان ایسے ہیں جو اس صفت سے محروم ہیں جس کی وجہ سے اسلام کے امیج کو نقصان پہنچتا ہے۔ خطبہ جمعہ کے دوسرے حصے میں فضیلت الشیخ ڈاکٹر محمد بن عبدالکریم العیسیٰ نے پاکستان میں آنے والے سیلاب کی تباہکاریوں کا ذکر کیا اور فرمایا کہ پاکستان میں جو سیلاب آیا ہے اس کی وجہ سے پوری امت مسلمہ کو دکھ ہوا ہے، اور ہم اور ہماری تنظیم رابطہ عالم اسلامی کی طرف سے ہم پاکستانی عوام کے ساتھ اس مشکل گھڑی میں کھڑے ہیں، اور رابطہ عالم اسلامی اس کی آخر میں فضیلت الشیخ ڈاکٹر محمد بن عبدالکریم العیسیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا اور ہمیں یہ حکم دیا کہ درود پڑھتے رہے۔ یہ ان کے خطبے کا خلاصہ تھا۔